السلام عليكم، يسعد اوقاتكم احلى عالم بالعالم. اليوم بدنا نعمل مع بعض كرات اللحم بالكريمة. ما شاء الله طلعت شي ناهي على الاخر. اول شي حبايبي عندي لحمة مفرومة ناعم، فرمت بصلة مفرومة كمان ناعم، ضفت الملح، فلفل اسود، ومن بعدها بدي احط بهارات السبعة وبابريكا. وهلا بدي اضيف الاوريجانو كمان بيعطي طعم كتير طيب. بدي دعكن دعكة تكون مرتبة. ما شاء الله ما شاء الله. هلا حبايبي بعد ما دعكت اللحمة شوفوا ما شاء الله المنظر، يا عيني لحمة تازة. بدي كورها بهالطريقة هي، طابات صغيرة، ما لازم تكون كتير كبيرة مشان تستوي. ما شاء الله ما شاء الله. هلا بعد ما خلصت الكمية كلها حبايبي، عندي الفطر بدي اقطعه شرايح بهالطريقة هي، وكمان قطعت بصلتين كمان شرايح. لازم تجربوها ان شاء الله وبتدعولي، اكلة كتير كتير طيبة. هلا بدي احط معلقة زبدة كبيرة، بس دوبت الزبدة حبايبي بدي نزل اللحمة وقليها شوي. ما شاء الله مبينة بدها تطلع شي ناهي على الاخر. هلا حبايبي بعد ما نزلت اللحمة كلها بدي اقلبهم وحدة وحدة بهالطريقة هي مشان تستوي كتير منيح، لازم نقلبها على كل الجوانب. هلا هيك اللحمة صارت جاهزة. هلا حبايبي بدي احط معلقة زبدة ونزل البصل، نقليهم شوي. هلا حبايبي بدي نزل نص لتر مي. ما شاء الله ما شاء الله. ومن بعد بدي نزل ظرف ريزوتو، ولازم حبايبي نضل عم نحرك بهالطريقة هي. ما شاء الله ما شاء الله. هلا اللحمة هون جاهزة. هلا حبايبي بعد ما قليت البصل بدي نزل الفطر كمان قليهم مع بعض. هلا بدي اضيف الملح، فلفل اسود. ما شاء الله مبين شي مرتب. هلا بدي احط معلقة ريحان صغيرة وقلبهم مع بعض. هلا حبايبي بعد ما قليت البصل والفطر بدي نزل اللحمة، قلبهم هيك تقليبتين مع بعض. ما شاء الله. ومن بعدها حبايبي بدي نزل علبتين كريمة الطبخ. كتير عم يسألوني بالتعليقات لبن، هي كريمة تبع الطبخ. هلا بدي حركهم على مهلي حبايبي. ما شاء الله مبين بده يطلع شي ناهي على الاخر. طبختنا قربت صارت جاهزة. هلا بدي نزل البقدونس كمان، اعمل لهم تحريكة على الخفيف. ما شاء الله ما شاء الله. هلا حبايبي بدي احط معلقة زبدة واعمل لهم كمان تقليبة. يا عيني مبين شي فاخر على الاخر. ما شاء الله دقيقتين ثلاثة بتكون جاهزة. فضلا وليس امرا حبايبي تعملوا لي اعادة نشر للفيديو مشان يطلع explore. شوفوا ما شاء الله، يا عيني يا عيني شي فاخر على الاخر. ما شاء الله عن جد طلعت شي ناهي، لازم تجربوها حبايبي. ما شاء الله. هلا بالنهاية حبايبي بدي احط الجبنة، والجبنة حسب الرغبة. ما شاء الله ما شاء الله، بسم الله الرحمن الرحيم. يا عيني عن جد شي ناهي على الاخر. تحياتي لكم جميعا، احلى عالم بالعالم. bye bye.